كتقول الله ياخذ الحق. انتم الله ياخذ الحق. الدريات، مريم ان شاء الله حتى هي غادا تمشي، ما غاداش تبقى معايا. هادشي اللي كاين. والله ما سهلة الصلاة، والله بقينا في الدار والله. انا اصلا ما سخيتش بها وراها اختي، وزعما ما نكذبش عليكم، يعني زعما هادشي اللي شفت اثر فيا بزاف، اثرت فيا بزاف، وما بغيتهاش تخوي دارها ووليدات غيمشيو عند باهم، ولكن انا ما الله ياخذ الحق. يعني الدار كتشوفها هي كحلة، قالت لي صافي ما بقيتش حملت الدار ولا نجلس فيها ولا نبقى ندور فيها. قلت لها علاش؟ غير صبري. قالت لي لا والو صافي، صلات عندي صافي. قلت لها اللي بغيتي اختي، دابا انت ما ديري ديري، ما عجباتكش قالت لي ما عجبتنيش. شوفوا، انا بقيت كندور من بلاصة بلاصه، يعني في الشمال راكم شفتوني كيفاش درت. ها هو البيت، جاو الناس، حطيت story بحال هكا، جاو الناس داو بيت نعاس ديال الدراري. بقى فيا بيت نعاس، ولكن انا ما غنبكيش. الناموسيات راك شفتوني فصلتهم بالعشق. آه، فصلتهم. بالعشق. فصلتهم يعني بثمن ديال عثمان ادم. مريم اجي. سمعتوني فصلتهم. ربي كبير. صافي مريم ومريم مريم صافي. شوفي غنتلاقاو. قلت لها تجي عندي، قلت لها شوفي. عارفه انا ما تقدرش نفرقك. شوفوا الحمد لله. المهم هذا هو ال programme ديالي. الدراري غيمشيو عند باهم، بغاو يجيو عندي مرحبا بهم. بيت نعاسه ديالي هو شنو، جاية واحد السيدة غادا تدي، ها هو غادي نشوف، مازال ما تقاديتش معاها، يعني بشوية بشوية كل نهار شوية تنحيد شوية. انا ما عارفاش من مدينة غنمشي لها، يعني انا خصني كازا، ما بقيتش حامله نجلس فيها. هي مريم تقول لكم، مريم دخلت عليكم، دخلت عليك بالله وحنا جايين من السفر، كتصوروا راه 0 درهم وليت كنمشي من مدينة لمدينة، كنجلس في هذه المدينة شوية كنبقى كنمشي. الطوموبيل كنقعدوا في بلاصة وحده، كنرجعوا القنت وكنرجعوا القنت. اش قال لي عثمان؟ قال لي لا. ماما لا. كتقول لا ماما لي كتقول لي في بلاصة وحده.